صباح الخير، أنا مريم. النهاردة أول فيديو لينا، حبينا نشارككم حبنا للطهي وللوصفات المختلفة. الوصفات اللي احنا هنوريها لكم النهاردة هي وصفات احنا بنحبها، جربناها وتعلمناها وحابين ان احنا نوريها لكم، يا رب تعجبكم. أول وصفة معانا النهاردة هي وصفة المكرونة بصوص البنجر. الوصفة الثانية هي وصفة الباذنجان بعين الجمل على الطريقة الجورجية. والوصفة الثالثة هي صدور دجاج مشوي بالفرن. اول وصفه معانا النهارده هي وصفه المكرونه بصوص البنجر، وبما ان البنجر مكون اصلا مرح فالوصفه كمان مرحه والوانها حلوه، يا رب تعجبكم. معانا النهارده هي وصفه الباذنجان بعين الجمل. الوصفه دي اللي عرفني عليها هم مجموعه من الاصدقاء سافروا جورجيا وجربوها وحبوها، وفعلا احنا لما جربناها معاهم كانت حلوه جدا. فيلا نبتدي.
الدجاج المشوية بالفرن، وهي وصفة سهلة جدا اللي بيفرق فيها حاجة واحدة بس، ان احنا هننقع الفراخ في مية وملح وسكر زي الديك الرومي لمدة ساعة قبل ما نشويها. يلا نبتدي.